يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة قم حي أبهى فالأفاضل زار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة قم حي أبهى فالأفاضل. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، قد سمعتم العنوان، وهو بعنوان النور التام يوم القيامة. إن أردنا أحبتي النور التام يوم القيامة جعلني الله وإياكم من أهل النور يوم القيامة. إن أردنا ذلك النور فلنتأمل ولنتدبر كلام ربنا سبحانه وتعالى. ماذا قال في القرآن العظيم عن النور، وكيف وصف ذاك النور، ولمن وصف، وما هي صفات أولئك القوم الذين اكتسبوا ذلك النور في الدنيا هنا، ثم أخذوه هناك يوم القيامة فقادهم بإذنه تعالى وبرحمته إلى جنة عرضها السماوات والأرض. تأمل معي وتدبر، فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن. والله أحبتي إن القرآن أنزله الله لكي نتأمله ونتدبره ونتبصره، فهو والله نور، وهو والله حياة، وهو والله نجاة لنا وسعادة في الدنيا والآخرة. قال سبحانه: يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. هذا لمن الثواب؟ لأهل الإيمان والعمل الصالح، المؤمنين والمؤمنات. أما من لم يأخذ النور في الدنيا فكانت حياتهم ظلمات في الدنيا، وظلمات في القبر، وظلمات في عرصات يوم القيامة، وظلمات هناك، فقادتهم المعاصي وعنادهم واستكبارهم إلى النار، وبئس القرار، نعوذ بالله من النار. اسمع ماذا قال الله: يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم فيجابون بالتهكم والسخرية قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم
فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. أحبتي، أسمعتم الآيات؟ أتدبرتم معي كلام الرحمن؟ هذا القرآن العظيم الذي من حفظه ومن حازه ومن عمل به ومن تدبره ومن كان ديدنه القرآن في يومه وليله كان له نورا ونجاه يوم القيامة. نعم والله. اسمع ماذا قال الله عن القرآن بوصفه للقرآن بأنه نور. قال سبحانه: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. فالله جعل القرآن أحبتي إخواني وأخواتي نورا. لماذا؟ لكي نقرأه يوم الجمعة وفي رمضان فقط، لكي نقرأه كذا قراءة نثر الدقل كما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم؟ لا والله. اسمع وتأمل وتدبر. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. إذن القرآن حياة، القرآن إيمان، القرآن نجاة، القرآن نور إذا تدبرناه وتأملناه. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. فالقرآن أنزله الله لكي نتدبره، ليكون لنا نورا، ليكون لنا هداية، ليكون لنا شفاء، ليكون لنا موعظة، ليكون لنا رحمة. نعم والله. قال سبحانه عن ذلك كله: يا أيها الناس. والخطاب يا أيها الناس، لأن القرآن ليس مخصوص للمؤمنين فقط المسلمين، لا، إنما لكل الناس، للعالمين. قال الله: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى. ثلاث صفات متحققة لك يا عبد الله إن كنت من أهل القرآن حفظا وقراءة وتدبرا. ثلاث صفات متحققة لك في الدنيا قبل أن تنتقل إلى الآخرة: أن يكون القرآن موعظة، فإذا اتعظت بالقرآن من قراءتك للقرآن واهتز جسمك وجسدك وقلبك للقرآن وأصبح هذا القرآن ربيع لقلبي وقلبك وقلوبنا جميعا، قادك هذه العظة في القرآن لأنه موعظة قادتك للشفاء. فلا تحتاج إلى طبيب، ولا تحتاج إلى دواء، ولا تحتاج إلى علاج، لأن القرآن شفاء كما قال الله: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. فالثلاثة الأولى الصفات متحققة في الدنيا: موعظة، شفاء. إذا شفيت من كل الأمراض من كل العلل قادك ذلك إلى الهداية الحقيقية إلى صراط الله المستقيم.
فأصبحت تمشي على نور الله، وأصبحت تتكلم بنور الله، وأصبحت تمشي وتخطو بأمر الله وبمعيته سبحانه وتعالى. نرجع إلى الآيات التي تليت عليكم في البداية. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات، في ذلك اليوم هذا المشهد الغيبي الذي أخبر الله عنه هنا في الدنيا، أخبرنا الله سبحانه وتعالى عن هذا المشهد الغيبي. لماذا؟ لأن من أركان الإيمان بماذا؟ بالغيب. ولن يتم إيمانك يا عبد الله ويا أمة الله حتى تؤمن بالغيب، بأن هناك جنة ونار، بأن هناك جزاء، بأن هناك حساب، بأن هناك يوم موعود تجازى كل نفس بما كسبت. فهذا المشهد الغيبي الذي أخبرنا الله سبحانه وتعالى به في الآيات ينبغي أن نؤمن به أولا، ثم نعمل ونستعد لنكن من المؤمنين والمؤمنات. ما هي صفاتهم؟ ما هي أخلاقهم؟ ما هي درجاتهم؟ كيف أن الله قد بشرهم في الدنيا قبل أن يغادروا هذه الحياة؟ نعم، لأنهم حققوا تلك الصفات. المؤمنين والمؤمنات هم والله كما ذكرت أهل القرآن، هم أهل القرآن. يحس الواحد منهم إذا ترك القرآن في يومه وليله بجفاء وقسوة، يحس بظلمة إذا بعد عن كلام الرحمن سبحانه وتعالى. وكما قال الله: أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. أهل القرآن أئمة به مهتدى، أهل السلوك إلى رضا الجبار، لكن عليهم أن يقوموا بالذي فيه من المشروع للأبرار، صدق وإخلاص وحسن عبادة وقيام ليل مع صيام نهار، وتورع وتزهد وتعفف وتجنب لخلائق الأشرار، وديانة وصيانة وأمانة وإدامة الأوراد والأذكار. يا حامل القرآن إن تك هكذا فلك الهناء بفوز عقبى الدار، ومتى أضعت حدوده لم تنتفع بحروفه وسكنت دار بواري. أهل الإيمان أحبتي هم المحبون لله، الذين حققوا الحب الحقيقي في أقوالهم وأفعالهم وسائر أخلاقهم، في سائر حياتهم حققوا الحب وهو الخضوع والاستجابة لله سبحانه وتعالى. المحبة الحقيقية أخي الحبيب أن تعبد الله بما شرع الله لا بهواك، أن تعبد الله بما أمر الله ونهى عنه، وبما أمر به نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ونهى عنه. قال الله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. المحبة الحقيقية في العبادة كما قال عنها شيخ الإسلام ابن تيمية هي الخضوع والذلة والاستكانة. لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه
تبعا لما جئت به. هذه هي المحبة الحقيقية، أن تقدم هواك وما تريده على أمر الله وأمر رسوله، فأنت بعيد كل البعد عن محبته سبحانه. لكن أن تحكم هواك بشرع الله وتحكم أقوالك وسائر حياتك ومع زوجتك وأولادك بما أمر الله ونهى عنه، فأنت المحب الحقيقي لله سبحانه وتعالى. فوالله لا يوجد صفة تقرب العبد من خالقه وتكسبه النور في الدنيا قبل النور يوم القيامة أعظم من الحب لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم. كل محبوب سوى الله صرف وهموم وغموم وأسف، كل محبوب فمنه لي خلف، ما خلا الرحمن ما منه خلف. نادانا الله أحبتي في القرآن، نادانا الله في أعظم آية سماها ابن القيم آية المحبة، وسماها ابن كثير في تفسيره الحاكمة، أي إذا أراد الواحد منا أن يعرف هل هو محب لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم ولشرعه، فليحكم هذه الآية في حياته وفي أقواله وأفعاله. اسمع ماذا قال الله: قال سبحانه: قل إن كنتم تحبون الله. إن كنتم تدعون المحبة، وكل يدعي المحبة، وكل يدعي في هذه الأيام وصلا بليلى، وليلى لا تقر لهم قرار. قل إن كنتم تحبون الله، الشرط فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. إن كنت صادقا في محبتك، صادقا في حبك لله ولرسوله، فانظر في أقوالك، هل هي متابعة للحبيب صلى الله عليه وسلم على نهجه على شرعه، اقتفاء به اقتداء به صلى الله عليه وسلم، أم غير ذلك؟ الجواب عندك أخي وأختي. ألا حبذا حب الذي الموت لقياه، وحب الذي دار البقاء من عطاياه، وحب الذي تلقاه في كل ساعة، وفي البحر تلقاه وفي القفر تلقاه، وحب الذي يمحو الذنوب جميعها بتوب وباستغفاره وبرحماه، وإن تاب لم يغلق عن التوب بابه، ولكن يلبيه سريعا ويرضاه. ألا حبذا حب الذي جمع الثناء وأفعاله حسنا جميعا وأسماء. أهل الحب أحبتي هم والله الخائفون الوجلون، هم والله الذين حكى الله عنهم في القرآن، فالقرآن علاج لكل شيء. حكى الله عنهم في القرآن، اسمع ماذا قال الله وتأمل، فهل أنت منهم؟ هل أنت ممن عناك الله بهذه الآية؟ راجع حساباتك، غير قبل أن تغادر هذه الحياة أخي وأختي. اسمع ماذا قال الله عن أهل الحب، عن أهل الحب، عن المحبين الصادقين، عن أهل الخشية، عن أهل المراقبة لله سبحانه وتعالى. قال سبحانه: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. أسمعت يا عبد الله ماذا قال الله عن أهل الحب الصادق، عن أهل الخشية والمراقبة؟ فهل أنت يتجافى جنبك في الثلث الأخير من الليل، تقوم من فراشك الوثير الدافئ ومن زوجتك الحبيبة فتصلي ما كتب الله لك خوفا من الله ومحبة له، تدعوه، تناجيه، تنطرح بين يديه سبحانه وتعالى؟ تشاغل قوم بدنياهم
وقوم تخلوا لمولاهم فألزمهم باب مرضاته وعن سائر الخلق أغناهم، فما يعرفون سوى حبه وطاعته طول محياهم، يصفون بالليل أقدامهم وعين المهيمن ترعاهم، فطورا يناجونه سجدا ويبكون طورا خطاياهم. إذا فكروا في الذي أسلفوا أذاب القلوب وأبكاهم، وأضحوا صياما على جهدهم. تبارك من هو قواهم، هم القوم أعطوا مليك الملوك صدق القلوب فولاهم، وأسكنهم في فراديسه، وأعلى المنازل بواهم، فنالوا المراد وفازوا به، فطوبى لهم ثم طوباهم. نعم والله، طوبى والله بالنعيم المقيم لأهل الخشية ولأهل المراقبة لله، هم من ذاقوا حلاوة الإيمان هنا في الدنيا، هم والله من ذاقوا الخشية والحلاوة واللذة والسكينة والأنس. لذلك قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: إن في الدنيا جنة، من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة. إنها نعيم الذكر والأنس بالله، فلا لذة ولا سعادة ولا أنس إلا بذكره وبخشيته وبمراقبته سبحانه وتعالى. أحبتي في الله، المؤمنين والمؤمنات الذين حكى الله عنهم في الآيات هم أهل الذكر، فهم دائما في ذكر، تلهج تلك الألسنة صباح مساء بذكره وشكره وطاعته وعبادته. فإذا خيم الليل ذكروا الله، وإذا أصبح الصباح ذكروا الله، لا ينسون الذكر، هو نعيمهم، هو بهجتهم، هو أنيسهم، والله يأنسون بذكره سبحانه وتعالى. فبذكر الله ترتاح القلوب، ودنيانا بذكراه تطيب. إذا ذكر المحبوب عند حبيبه ترنح نشوان وحن طروب. اسمع ماذا قال السعدي يرحمه الله عن الذكر. ذكر في شرحه للقواعد الفقهية أبيات جميلة عن ذكر الله، والله أحبتي هو استقاها وأخذها من آيات الله ومن أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم، فجمعها لكم واختصرها لكم في أبيات جميلة عن فوائد الذكر وعن أهل الذكر، وكيف الله اختصهم وبماذا اختصهم، وكيف سيكسبون النور يوم القيامة بأنهم كانوا ذاكرين. لأن السبق والله أحبتي، السبق بالذكر كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: سبق المفردون. قالوا: وما المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرون الله والذاكرات. السبق يوم القيامة أن تذكر الله، فإذا مررت بجبل وبسهل وبوادي وبشجر ذكرت الله فيشهد لك ذلك كله يوم القيامة: فلان ابن فلان عبدك فلان ذكر الله في هذا المكان. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. اسمع ماذا قال: يقول يرحمه الله وجمعنا به في أعلى عليين: فذكر إله العرش سرا ومعلنا، فذكر إله العرش سرا ومعلنا يزيل الشقاء والهم عنك ويطرد، ويجلب للخيرات دنيا وآجلا، وإن يأتك الوسواس يوما يشرد. فقد أخبر المختار يوما لصحبه بأن كثير الذكر في السبق مفرد، ووصى معاذا يستعين إلهه على ذكره والشكر بالحسن يعبد،
وأوصى لشخص قد أتى لنصيحة وقد كان في حمل الشرائع يجهد بألا يزل رطبا لسانك هذه تعين على كل الأمور وتسعد. وأخبر أن الذكرى غرس لأهله بجنات عدن والمساكن تمهد. وأخبر أن الله يذكر عبده ومعه على كل الأمور يسدد. وأخبر أن الذكر يبقى بجنة وينقطع التكليف حين يخلد. ولو لم يكن في ذكره غير أنه طريق إلى حب الإله ومرشد. وينهى الفتى عن غيبة ونميمة وعن كل قول للديانة مفسد. لكان لنا حظا عظيما ورغبة بكثرة ذكر الله نعم الموحد. ولكننا لجهلنا قل ذكرنا كما قل منا للإله التعبد. أخي الحبيب، إن قلت عبادتك وضعفت همتك في طاعة الله فليلهج ذلك اللسان صباح مساء بالذكر، فهو والله سهل وميسور، سهل جدا وميسور. كما أتى الرجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. فرطوبة اللسان بذكره هو الذي يكسب الإنسان النور في الدنيا قبل الآخرة، يكسبه الراحة والسعادة والسكينة والطمأنينة. نعم أحبتي، أهل النور التام يوم القيامة هم معناهم الله في الآيات، قال: يوم ترى المؤمنين والمؤمنات. وسأقف عند هذه الصفة والمزية وقفة طويلة، لأن هذه الصفة هي الصفة الحقيقية لأهل الإيمان، متى ما ارتبطوا بها نالوا خيري الدنيا والآخرة. نعم والله، أهل الإيمان هم أهل الصلاة، أهل الإيمان هم أهل القيام، هم الذين يحافظون على تلك الشعيرة العظيمة بأركانها وآدابها ومستحباتها وجميع شروطها. هذه الشعيرة اسمع ماذا قال عنها ابن القيم يرحمه الله، يقول: لا ريب أن الصلاة قرة عيون المحبين ولذة أرواح الموحدين ومحك أحوال الصادقين وميزان أحوال السالكين، وهي رحمته المهداة إلى عبيده، هداهم إليها وعرفهم بها رحمة بهم وإكراما لهم لينالوا بها شرف كرامته والفوز بقربه، لا حاجة منه إليهم بل منه منة وفضلا منه عليهم، وتعبد بها القلب والجوارح جميعا، وجعل حظ القلب منها أكمل الحظين وأعظمها، وهو إقباله على ربه سبحانه وفرحه وتلذذه بقربه وتنعمه بحبه وابتهاجه بالقيام بين يديه وانصرافه حال القيام بالعبودية عن الالتفات إلى غير معبوده، لأن الرب سبحانه قال: أنا مع عبدي في صلاته ما لم يلتفت قلبه، فإذا التفت قلبه صرفت بصري عنه. يقول يرحمه الله: ولما امتحن الله سبحانه عبده بالشهوات وأسبابها من داخل فيها وخارج عنها، اقتضت تمام رحمته به وإحسانه إليه أن هيأ له مأدبة قد جمعت من جميع الألوان والتحف والخلع والعطايا، ودعاه إليه كل يوم 5 مرات، وجعل كل لون من ألوان تلك المأدبة لذة ومنفعة ومصلحة لهذا العبد الذي قد دعاه إلى المأدبة، ليست في اللون الآخر، لتكمل لذة عبده في كل لون من ألوان العبودية، ويكرمه الله بكل صنف من أصناف الكرامة
ويكون كل فعل من أفعال تلك العبودية مكفرا لمذموم كان يكرهه بإزائه وليثيبه عليه الشاهد نورا خاصا وقوة في قلبه وجوارحه وثوابا خاصا يوم لقائه. الله أكبر على تلك العطايا، الله أكبر على تلك المميزات. متى ما كانت صلاتك أخي الحبيب خاشعة خاضعة لله أتاك الله النور. الخشوع في الصلاة هو مصدر السعادة ومفتاح كل السرور. من تمسك بالخشوع في صلاته نجا، فليهنأ ذلك المصلي وتلك المصلية حقا والله بالصلاة. إذا كان خاشعا لله خاضعا مستكينا فليهنأ بالفوز وحسن العاقبة وجزيل الثواب من الله سبحانه وتعالى. النور يشرق في رباك مع الصلاة وتعيش بالركعات في كنف الإله، فهي الصلاة حياتنا ونعيمنا وبها نذوق السعد في معنى الحياة. فإذا الهموم تجمعت أو أجمعت والحزن يرسم لونه فوق الشفاه فاسجد لربك في الدياجي خاشعا تجد السعادة عندما تحني الجباه. وإذا تراكم حزن ليلك جاثما فارفع يديك إليه ما أحلى دعاء. هذه الصلاة نجاتنا من حزننا في أرضنا وغدا سيغمرنا ضياء. وغدا بأنوار الصلاة مسيرنا وغدا بأنوار الصلاة مسيرنا نور يتممه الإله لمن دجاه. فاحفظ صلاتك كي تجد ثمراتها والرب فاعبده لتنعم في رضا. نعم والله. تأمل أخي وتدبر ماذا قال الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل، فقد ذكرت الصلاة في مواضع عدة من القرآن العظيم، وذلك والله لأهميتها ولشرفها لك. متى ما حافظت عليها والتزمت بها وكنت من المحافظين كان لك النور. قال الله في سورة النور وسماها النور وذكر النور وبين أن الصلاة نور. يقول الله سبحانه: الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. ثم لما ذكر الله النور وأنه وصف بأنه نور ذكر بعد ذلك ماذا؟ في بيوت أذن الله أن ترفع، في بيوت أذن الله أن ترفع. اسمع ماذا قال قبل أن نذكر الآيات ونتلوها عليه. ذكر ابن كثير رحمه الله في تفسيره لهذه الآية قول حبر الأمة وترجمان القرآن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: الله نور السماوات والأرض، أي هادي أهل السماوات والأرض. وروى ابن جرير الطبري عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: إن الله يقول نوري هدى. واختار هذا القول ابن جرير مثل نوري أي مثل هدايته هو المؤمن، جعل الله الإيمان والقرآن في صدره. وهكذا رواه سعيد بن جبير وقيس بن سعد عن ابن عباس رضي الله عنهم جميعا أنه قرأها كذلك مثل نور من آمن بالله. وقرأ بعضهم الله منور السماوات والأرض. وعن الضحاك
الله نور السماوات والأرض بتشديد الواو وفتح النون في كلمة نور. وفي الصحيحين عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل ماذا يقول؟ اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن. نعم والله، كما أن ملائكة الرحمن الذين لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون ولا يفترون عن تسبيحه والسجود له ليل النهار، خلقهم الله من ماذا أحبتي؟ من نور. فإن النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي أنه قال: خلقت الملائكة من نور، وخلق الجان من نار، وخلق آدم مما وصف لكم. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن عن النور: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. وقال سبحانه عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بأنه نور. قال الله: يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير، قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. أما أعداء الإسلام، أما أقلامهم، أما هدفهم، غايتهم أن يطفئوا نور الله، أن يعادوا هذه الأنوار، هذه المجالس، مجالس الذكر التي تحفكم فيها الملائكة وتغشاكم الرحمة وتتنزل عليكم السكينة. لا يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم، والله متم نوره ولو كره الكافرون. نعم والله، إن القرآن نور، والهداية نور، والله سبحانه نور، والصلاة كما ذكرنا لعظيم شأنها نور. قال الحبيب صلى الله عليه وسلم من حديث أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، اسمع وتأمل كيف وصفت الصلاة بأنها نور. قال: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان ما بين السماء والأرض، والصلاة، كملوا أحبابي، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. قال الإمام النووي رحمه الله في شرحه لهذا الحديث، قال: الصلاة نور معناها أنها تمنع من المعاصي وتنهى عن الفحشاء والمنكر وتهدي إلى الصواب. أسمعت أخي فضل الصلاة وشرفها وكرمها؟ كذلك قال العلامة الشيخ محمد الصالح بن صالح العثيمين رحمه الله في شرحه لهذا الحديث: وللصلاة نور. قال: اسمع ماذا قال، تأمل ذلك الكلام النفيس في قول الحبيب: الصلاة نور. قال: فالصلاة نور للعبد في قلبه وفي وجهه وفي قبره وفي حشره، ولهذا تجد أكثر الناس نورا في الوجوه أكثرهم صلاة وأخشعهم فيها لله عز وجل. وكذلك تكون نورا للإنسان في قلبه، تفتح عليه باب المعرفة لله عز وجل وباب المعرفة في أحكام الله وأفعاله وأسمائه وصفاته، وهي نور في قبر الإنسان، لأن الصلاة عمود الإسلام، إذا قام العمود قام البناء، وإذا لم يقم العمود فلا بناء. كذلك هي نور في حشره يوم القيامة، كما أخبر بذلك الرسول صلى الله عليه وسلم في مسند الإمام أحمد، ما أخرجه الإمام أحمد في مسنده. قال النبي صلى الله عليه وسلم أن من حافظ عليها كانت له نورا ونجاة وبرهانا يوم القيامة، ومن لم يحافظ عليها لم تكن له لا نور ولا نجاة ولا برهان يوم القيامة، وحشر مع فرعون وهامان وقارون وأبي بن خلف، نعوذ بالله. والله أحبتي، اتصل علي شاب وأنا في مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم،
العام الماضي وقال يا شيخ أريدك في موضوع مهم، فجلست معه ما بين المغرب والعشاء وأخبرني بقصة هدايته وتوبته ورجوعه إلى الله. هو شاب عليه والله سيم الصلاح ونور الإيمان يشع من وجهه بثباته واستقامته. يقول في مختصر قصته أنه كان شابا مستقيما، شابا مصليا، جره جليس السوء قليلا قليلا حتى توغل في المعاصي والذنوب، حتى أصبح مروج للمخدرات والعياذ بالله، مرتكب للفواحش والمنكرات، بعيد كل البعد عن الهداية والاستقامة. يقول قلت ما سبب هدايتك وما الذي أراه في وجهك من النور؟ قال يا شيخ هذه لها قصة. أنني كنت أنا وصاحبي في يوم من الأيام اتصل عليه أحد جلساء السوء لا بارك الله فيه، قال يا شيخ عندنا صيدة، كنا في الدمام وقال عندنا صيدة في الرياض، وما يعرف أنه هو مصيود وهو أصلا في شبك، هو أيضا هذا الكون يحكمه الله وليس بإرادة الإنسان أن يحقق هواه. يقول واتجهت أنا وصاحبي في السيارة مسرعين، وفي الطريق صاحبي معه الجوال يسوق بيد وماسك الجوال بيد. ماذا ينظر في الجوال أحبتي؟ ينظر إلى مغامراته الدنيئة القبيحة السيئة التي صورها، لم يكتفي بفعله إنما صور ذلك الفعل وجعله للذكرى، وما ذلك إلا بهوى نفسه وشيطانه والعياذ بالله وجلس السوء. يقول في لحظة وفي غمرة المعصية يقول انحرفت بنا السيارة وما دريت بنفسي يا شيخ إلا بعد 4 أيام في المستشفى في العناية المركزة. أول ما سألت عن صاحبي قلت فلان حي؟ قال مات. وأنا سألته فقلت يا أحمد هل كان فلان لما توفي وهو يطالع تلك المغامرات الدنيئة يصلي؟ لأني أعلم ويتعلمون جميعا أن الصلاة صلة بين العبد وبين ربه، مهما فعل العبد من ذنوب يغفرها الله سبحانه وتعالى. قال والله لم يركع ركعة طول حياته. قلت أعوذ بالله. إذن تبين لنا أن المحافظة أحبتي نور وحياة وسعادة، من حافظ عليها كما قال الحبيب كانت له نور وبرهان، ومن لم يحافظ عليها حشر مع فرعون وهامان وأبي بن خلف. واسمع لهذه الأبيات التي طلبتها من أحد الشعراء فأرسلها لي. قلت يا أخي أريد أبياتا عن الصلاة، أريد أبياتا تدل على حنين المسلم والعابد لله إلى صلاته ومحافظته له، وأن عشقه في صلاته ليس عشقه للتمثيليات ولا للمعاصي والذنوب والموبقات ولا لغير طاعة الله، إنما عشقه وهمه وراحته وسعادته في الصلاة. فأرسل لي تلك الأبيات إذ يقول فيها عشقي صلاتي وسفينتي صلواتي، هي نور قلبي جنتي ونجاتي، هي عالم المنسوج من غيم المدى، تختال كالمصباح في الظلمات، هي كل آمال التي أحيا بها، هي راحتي وخشوعها سكناتي، حبي الذي أقسمت أن أبقى له متفرغا متجردا من ذاتي، ما تهت يوما في الدروب لأنني أسلمتها أمري وكل حياتي، إن ضاق صدري بالهموم أتيتها، إن ضاق صدري بالهموم أتيتها، فوجدتها نورا ينير جهاتي، هي قرة العين التي أهفو لها وتهيم في آفاقها نبضاتي، هي شمعة الأنفاس عطر جوانحي، خير من المولى يلم شتاتي، يمحو بها ربي خطاياي التي مارستها وتزيد من حسناتي، من قام يسمو للصلاة فؤاده خال من الشهوات والشبهات، فهي دواء النفس، ففيها دواء للنفوس وبلسم
يجتث داء الهم والحسرات. اللهم اجعل صلاتنا نورا، اللهم اجعلها نورا يا ذا الجلال والإكرام. نرجع أحبتي إلى صفات أهل الإيمان. ذكرنا أنهم محبون خائفون، هم أهل الخشية، هم أهل الذكر لله، هم أهل القرآن، هم أهل الإخلاص والمتابعة لله سبحانه وتعالى. نعم، إذا أردت أخي الحبيب أن تنال النور في الدنيا فلتخلص العمل لله سبحانه وتعالى، فإخلاص العمل هو النور الحقيقي للإنسان في جميع عبادته. قال الله: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. ومن أروع ما قيل في الإخلاص، اسمع للكلام النفيس، جعلني الله وإياكم من المخلصين. اسمع ماذا قيل للإخلاص في صلاتك وعبادتك وفي سائر أحوالك إن أردت النور. قال أحد الحكماء: إنه ينبغي للعامل أن يأخذ الأدب في عمله من راعي الغنم. قيل: كيف ذاك؟ إنه ينبغي للعامل أن يأخذ الأدب في عمله، أي في صلاته، في زكاته، في صيامه، في سائر عباداته، من راعي الغنم. قيل: كيف ذاك؟ قال: لأن الراعي إذا صلى عند غنمه فإنه لا يطلب بصلاته محمدة غنمه. نعم، هل يريد من غنمه أن تشكره، أن تثني عليه؟ ها يا أحباب، أبدا، لا يريد من تلك الصلاة إلا إخلاص العمل لله. كذلك العامل، كذلك المصلي، ينبغي أن لا يبالي من نظر الناس إليه، فيعمل لله سبحانه وتعالى عند الناس وعند الخلاء بمنزلة واحدة. نعم والله، لا شك والله أحبتي أن الإخلاص روح الطاعات ولب القربات ومفتاح القبول للباقيات الصالحات وسبب لمعونة وتوفيق رب الكائنات، لأن الصلاة والعبادة والصيام كلها تحتاج إلى إخلاص. قال الله: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة. شهدوا بأن الله جل جلاله متفرد بالملك والسلطان، وهو الإله الحق لا معبود إلا وجهه الأعلى العظيم الشان. وعبادة الرحمن غاية حبه مع ذل عابده هما قطبان، ومداره بالأمر أمر رسوله لا بالهوى والنفس والشيطان. وقيام دين الله بالإخلاص والإحسان إنهما له أصلان. لم ينجو من غضب الإله وناره إلا الذي قامت به الأصلان. والله لا يرضى بكثرة فعلنا لكن بأحسنه مع الإيمان. جعلني الله وإياكم من أهل الخلاص ومن أهل الإيمان والتقوى. أحبتي في الله، إن أردنا أن نكون كما عناهم الله بقوله: يوم ترى المؤمنين والمؤمنات، فلنحقق تلك الصفات. ومن صفات أهل الإيمان المؤمنين والمؤمنات أنهم أهل توبة واستغفار، دائما يستغفرون إذا حسوا ببعد عن القرآن، إذا أذنبوا، إذا زينت لهم النفس الأمارة بالسوء ذنب، سواء كان من العين أو من الأذن أو من الجوارح كلها، عاد إلى الله، لهج لسانه بالاستغفار. ووالله إن الاستغفار فضله عظيم، فقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح
كما صححه الألباني في الجامع الصغير، قوله صلى الله عليه وسلم: من قال، اسمع واحفظ، اسمع ما قاله الحبيب واحفظ، لأن به الخير العظيم في الدنيا والآخرة. قال: من قال أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه 3، الثواب: غفرت ذنوبه ولو فر من الزحف. يعني من قالها 3. طيب من قالها 100، 1000، 2000، كيف يكون ثوابه؟ كيف يكون رفعته؟ ماذا تكون منزلته عند الله؟ لا شك أن منزلته عالية، لأن هذا الاستغفار الذي قال علمناه النبي صلى الله عليه وسلم جمع بين 4 أمور: جمع بين كلمة التوحيد وحقيقة الاستغفار والتوبة والدعاء باسمه الأعظم. كم؟ 4. من قال أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه غفرت ذنوبه ولو فر من الزحف. فهيا أحبتي تلهج ألسنتنا بالاستغفار والتوبة، وأن نعود إلى الله سبحانه وتعالى. فإذا طرب الفؤاد مع المعاصي فكن فطنا ولا تزدد ذنوبا، وبصر ظلمة القلب المعمى بنور الله إن كنت اللبيبا. فمن لك إن دفنت بقبر جمر يضيع به النحيب ولا مجيبا. غدا يقف العصاة أمام نار تفيض عيونهم وترى مشيبا. اسمع لابن الجوزي يرحمه الله على جلالة قدره وعظيم منزلته، هذاك الرجل الزاهد العابد العالم الفقيه المجتهد، اسمع ماذا يقول في صيد الخاطر، كلام نفيس جدا. واسمع ماذا نقول نحن، ماذا نقول نحن لأنفسنا المفرطة المسرفة في الذنوب والمعاصي. يقول رحمه الله: لقد تاب على يدي في مجالس الذكر أكثر من 200,000، وأسلم على يدي أكثر من 200 نفس، ولقد جلست يوما فرأيت أكثر من 10,000 ما فيهم إلا من رق قلبه أو دمعت عينه، فقلت لنفسي، اسمع ماذا يقول لنفسه. وكيف نقول نحن لأنفسنا الأمارة بالسوء؟ كيف نقول لأنفسنا؟ هل جلست أخي مع نفسك يوما لوحدك؟ هل عاتبتها؟ هل حاسبتها؟ هل وقفت مع نفسك يوما ما؟ أم أنك ملقي لنفسك العنان تفعل ما تشاء؟ والله غفور رحيم كما يقوله كثير من الناس. يقول: فقلت لنفسي كيف بك إن نجوا وهلكت، فصحت بلساني وجدي إلهي وسيدي، إن قضيت علي بالعذاب غدا فلا تعلمهم بعذابي، صيانة لكرمك لا لأجلي، لئلا يقولوا عذب من دل عليه. الله أكبر. ثم يقول: إلهي فاحفظ حسن عقائدهم في بكرمك، أن تعلمهم بعذاب الدليل عليك، حاشاك يا ربي حاشاك. انتهى كلامه رحمه الله. نعم والله أحبتي، حاشا ربنا سبحانه أن يعذبنا بذنوبنا ونحن المقصرون المذنبون الخطاؤون، حاشا ربنا سبحانه أن يعذبنا ونحن تائبون عائدون مستغفرون إليه. نعم والله أذنبت يا ربي وآذتني ذنوب ما لها من غافر إلاك، رباه ها أنا ذا خلصت من الهوى واستقبل القلب الخلي دعاك، وتركت أنسي بالحياة ولهوها ولقيت كل الأنس في نجواك، ونسيت حبي واعتزلت أحبتي ونسيت نفسي خوف أن أنساك. إن كنت يا ربي أسير غشاوة رانت على قلبي فظل سناك، واليوم يا ربي مسحت غشاوتي وبدأت بالقلب البعيد أراك، يا غافر الذنب العظيم وقابلا
للتوب اقبل تائبا ناجاك أترده وترد صادق توبتي حاشاك ترفض تائبا حاشاك. نسأل الله أحبتي أن يجعلنا التائبين، ونسأله بمنه وكرمه يجعلنا المستغفرين. ولا زلنا في الحديث في الآيات. أظن الأذان أتى ولا بقي وقت؟ كم بقي الأذان؟ أذان؟ طيب. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على حي على الصلاة حي على حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه اتبع هديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، بعد أن ذكر الله أهل الإيمان وما بشرهم الله به من النعيم المقيم بالجنات وبما أعد الله لهم فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، وذكر بعد ذلك صفات أهل النفاق المنافقون والمنافقات وكيف أوقعوا أنفسهم في الذنوب والموبقات، تربصوا وفتنوا أنفسهم وشكوا وارتابوا فما وجدوا إلا بعدهم وضلالهم حيث لم يجدوا النور. بعد هذه الآيات ينادي الله سبحانه وتعالى أهل الإيمان فيقول الله: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم
أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. أتدبرت أخي؟ أتأملت؟ فإن الله بعد ذكر هذا المشهد الغيبي يناديك بصفة الإيمان. ألم يحن الوقت أخي أن تعود إليه وأن تكون من أهل الصلاح وأن تكون من أهل التوبة؟ ألم يحن لك أن تغادر ماضيك الكئيب من ذنوب ومعاصي وموبقات وتلتحق بركب الإيمان وقافلة أهل الخير ومجالس أهل الذكر؟ ألم يحن؟ متى يحين؟ عند الموت. قل للمفرط يستعد ما من ورود الموت بد قد أخلق الدهر الشباب وما مضى لا يسترد أوما يخاف أخو المعاصي من له البطش الأشد يوما يعاين موقفا فيه خطوب لا تحد فإلى ما يشتغل الفتى في لهوه والأمر جد يا من يؤمل أن يقيم به وحاد الموت يحدو وتروح داعية المنون على مؤملها وتغدو يختال في ثوب النعيم ودونه قبر ولحد. يختال في نشوة الشباب وفي نشوة المعاصي وفجأة غادر هذه الحياة. بماذا؟ بإيمان وعمل صالح أم بغير ذلك؟ ألم يحن؟ وإن لم يحن سيكون قلبك أخي الحبيب وستكون قلوبنا مثل قلوب أهل الكتاب لما قست وبعدت وعاندت واستكبرت وقتلت الأنبياء ونقضت العهود وفعلت ما فعلت جعل الله قلوبهم قاسية ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. الله ليس غافل عنك أخي الحبيب. والله لو شاء أخذك، لو شاء غادرت هذه الحياة رغما عنفك، لكن الله يمهلك، يعطيك فرصة، يعطيك أمد لكي تعود إليه. فيا ساهيا في غمرة الجهل والهوى صريع الأماني عن قريب ستندم أفق قد دنا الوقت الذي ليس بعده سوى جنة أو حر نار تضرم وبالسنة الغراء كن متمسكا هي العروة الوثقى التي ليس تفصم تمسك بها مسك البخيل بماله وعض عليها بالنواجذ تسلم ودع عنك ما قد أحدث الناس بعدها فمرتعها تلك الحوادث أوخم وهيئ جوابا عندما تسمع النداء من الله يوم العرض ماذا أجبتم به رسلي لما أتوكم فمن يكن أجاب سواهم سوف يخزى ويندب وينصب ذاك الجسر من فوق متنها فهاو ومخدوش ونأج مسلم ويأتي إله العالمين لوعده فيفصل ما بين العباد ويحكم ويأخذ للمظلوم ربك حقه فيا بؤس عبد للخلائق يظلم وينشر ديوان الحساب وتوضع الموازين بالقسط الذي ليس يظلم
فلا مجرم يخشى ظلامة ذرة ولا محسن من أجله ذاك يهضم. وتشهد أعضاء المسيء بما جنى كذاك على فيه المهيمن يختم. فيا ليت شعري كيف حالك عندما تطاير كتب العالمين وتقسم. أتأخذ باليمنى كتابك أم تكن بالأخرى وراء الظهر منك تسلم. وتقرأ في كل شيء عملته فيشرق منك الوجه أو هو يظلم. تقول كتابي فاقرؤوه فإنه يبشر بالفوز العظيم ويعلم. وإن تكن الأخرى فإنك قائل ألا ليتني لم أوته فهو مغرم. فبادر إذا ما دام في العمر فسحة وعدلك مقبول وصرفك قيم. وجد وسارع واغتنم زمن الصبا ففي زمن الإمكان تسعى وتغنم. وسر مسرعا فالسير خلفك مسرعا وهيهات ما منه مفر ومهزم. فهن المنايا أي واد نزلته عليها القدوم أو عليك ستقدم. نسأل الله أحبتي بمنه وكرمه وبأسمائه الحسنى وصفاته أن يغفر لنا وأن يتجاوز عنا ويجعلنا من أهل النور التام يوم القيامة. اللهم اجعلنا من أهل النور التام يوم القيامة. اللهم يا حي يا قيوم جلسنا مجلس ذكر من مجالس الذكر تحفنا فيه الملائكة وتغشانا فيه الرحمة. جلسنا على غير أرحام بيننا تحاببنا في هذا المجلس. فاللهم يا ذا الجلال والإكرام كما جمعتنا في هذا المكان على ذكرك وعلى طاعتك فاجمعنا يوم القيامة في دار كرامتك ومستقر رحمتك إخوانا على سرر متقابلين. فإن المتحابون بجلاله على منابر من نور يوم القيامة على منابر من نور يوم القيامة. فاللهم ائتنا فضلك وكرمك وجودك وإحسانك يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في بلاد الشام. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم إنهم حفاة فاحملهم وجياع فأطعمهم ومظلومون فانتصر لهم يا ناصر المظلومين. كلهم مؤيدا ونصيرا ومعينا وظهيرا ووكيلا وحسيبا يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. انصرهم على عدوك وعدوهم. أبرم لهم أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أرادنا وأراد ديارنا ومقدساتنا بسوء وأراد بشبابنا فتنة وأراد بهذه البلاد الطيبة المباركة شرا فاجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا سميع الدعاء يا حي يا قيوم. وفق القائمين على هذا المخيم خيرا واجعل ما يقومون به في ميزان حسناتهم يوم القيامة إنك ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أحبتي في الله أدعو لمحمد أحمد حسن. هو كان في هذه اللجنة لجنة الأمن والسلامة أصيب بحادث وهو في العناية المركزة فادعو له بالشفاء. اللهم ألبسه لباس الصحة والعافية. اللهم ارجعه سالما غانما إلى أهله. اللهم أزل عنه كل مكروه وسوء يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. إخوانكم في هذا المخيم وفي هذا الملتقى عندهم استقطاع الأجر الدائم. فإذا أردت أن يكون لك أجر دائم يوم القيامة وأن يكون بصدقتك النور التام يوم القيامة فتصدق واستقطع من راتبك 10 ريال 50 100 ريال يكون لك بها الفضل. والمرء كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في ظل صدقته يوم القيامة. نسأل الله أن يوفقنا وإياكم بما يحب ويرضى إنه ولي ذلك والقادر عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكر الله لشيخنا
هذه المحاضرة القيمة، ونسأل الله عز وجل أن يجعل ما قاله في ميزان حسناته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. هذا يقول: يا شيخ، نرجو أن تدعو لوالدتي، فهي في غيبوبة لمدة 2 يوما، لعل الله عز وجل أن يستجيب دعاءكم. نسأل الله أن يشفي مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ألبسهم لباس الصحة والعافية. اللهم أزل عنهم كل مكروه وسوء وبلاء، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. هذا يقول: شيخنا الكريم، أرجو نصح الحضور وإبلاغ من يهمه الأمر إلى موضوع مهم، وهو خدمة البلاك بيري والواتساب الدردشة، لأن فيها لهو عن الدين والقرآن وانتشار لكثير من الإشاعات الكاذبة، وخصوصا ونحن الآن قادمون على شهر كريم وهو شهر القرآن، شهر رمضان، فما نصيحتكم وتوجيهكم؟ جزاكم الله خير الجزاء. نحن مشكلتنا أحبتي ليست في البلاك بيري والجهاز، مشكلتنا في كيف نستعمله، كيف نحسن استعماله. كثير منا من يسيء، لكننا ينبغي علينا أن نحسن استعمال هذه الأجهزة وهذه المواقع في الدعوة إلى الله، فيما يقربك من الله، لأن الإساءة في ذلك هو إساءة لك وفي رصيد حسناتك. فأحسن يا عبد الله في تويتر، في بلاك بيري، في أي موقع لك، ليكن لك ذكر بعد موتك. فكم من أناس والعياذ بالله كان لهم الذكر السيء بعد موتهم 4 سنين، وهو سيئات وموبقات، وما ينشره من عهر وفساد وموبقات والعياذ بالله. فكن لك بصمة في حياتك، بصمة تدل الناس على الخير، من موقع لك أو من تويتر أو من أي جهة كانت. نسأل الله أن يوفقنا إلى ما يحب ويرضى. هذا شاب يقول: أريد الاستقامة، ولكن هناك من الشباب ممن أصاحبهم من يشوه لي سمعة أهل الخير، فما توجيهكم؟ جزاكم الله خيرا. لا أستطيع أن أوجهك بمثل ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم، ففيه العلاج والله، كما قال النبي: مثل الجليس الصالح والجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير. فحامل المسك إما أن يحذيك، وإما أن تبتاع منه، وإما أن تجد منه ريحا طيبة. ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك، وإما أن تجد منه ريحا منتنة والعياذ بالله. فأنت قل لي من تجالس، أقول لك من أنت. اختر قرينك واصطفيه تفاخرا، إن القرين من المقارن ينسب، والله إن قرينك وصاحبك هو من ينسب إليك، هو من يدلك على الخير. أما من يدلك على البعد عن طريق الهداية والبعد عن قافلة الخير وعن أهل الالتزام والصلاح، فذلك والعياذ بالله هو شيطان، كما قال الله: شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض. فر من المجذوم فرارك من الأسد. هذا يقول: نريد قصيدة سل العيون الغية فاضت من مدامعي. أنا لا أستطيع أن أقولها، لكن يعني الذي يريد أي قصيدة يرجع، ترى اليوتيوب اليوم منشورة كلها، وفي الأشرطة موجودة، يعني ربما تكون بجودة أعلى مما أنا فيه. أنا الآن متعب ومرهق، وربما لا أستطيع أداءها أداء جيد، لكن ارجع إلى موقعنا في موقع نسيم نت، أنا والشيخ عبد الولي، واليوتيوب ستجد فيها ما يفيدك وما ينفعك. هذا السائل يقول: لدي أحد الأبناء يصاحب أهل المخدرات والمسكرات، ويخالفني كثيرا ما أدعو عليه، فما هو توجيهكم؟ لا تدعو على أخيك يا أخي، كن مع أخيك أخي الحبيب. لابد أن نتألف قلوب الشباب وأن نتحبب إليهم، كما كان النبي صلى الله عليه وسلم، ذاك الشاب الذي أتى إلى النبي فقال: يا رسول الله إذن لي في الزنا، فنهره الصحابة رضوان الله عليهم. لكن الحبيب برحمته وبحكمته وبهدايته صلى الله عليه وسلم قال: أدنوا مني، فدنا منه فقال: أترضى؟ أخذ يخاطبه ويجادله ويقرب له الصورة: أترضاه لأمك؟ أترضاه لأختك؟ أترضاه لخالتك؟ أترضاه لعمك؟ حتى وقع الإيمان ودعا له النبي صلى الله عليه وسلم،
فما وجد ذلك الشاب شيئا. فوالله لو شبابنا اليوم وجدوا ألفة ومحبة وابتسامة ودعوة برفق وبحكمة كان لهم الهداية بإذن الله سبحانه وتعالى. هذا يقول: قد لمسنا من المسؤولين في هذه المنطقة التعاون مع المناشط الدعوية، فنطلب منكم الدعاء لهم بالتوفيق والسداد. والله أنا أقولها بالصدق أن المسؤول في أي دائرة كان، من أمير إلى وزير إلى رئيس شرطة أو رئيس جوازات، والله إن تعاونه مع أهل الدعوة ومع هذه الملتقيات له شرف له وله ذكر جميل. والله إن الله سيذكره هناك بمعاونته وبوقفته الطيبة في دعم هذه المناشط وفي الوقوف معها بكل ما يستطيع، لأن هذه البلاد والحمد لله هي التي من أيدت هذه الملتقيات، وهي التي دعمتها، وهي التي أيدتها. ولو ذهبنا إلى خارج هذه البلاد لوجدنا والله البعد كل البعد عن الطريق المستقيم. فنحمد الله بمنه وكرمه أن هيأ لنا أناس يخدمون الدعوة بجهدهم وبأموالهم، وأن هيأ إخوة أمثالكم من يقوم على مثل هذه المناشط التي تحث الناس على الخير وتدعوهم إلى الطريق المستقيم. وكما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم لعلي بن أبي طالب: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. فانظر كم يهتدي من أناس. جلست مجلس من مجالس الذكر قبل شهرين والله في جبل، وما كنت أظن أن يهتدي واحد، وكانوا المجموعة يمكن 20. بعد الجلسة بيوم اتصل عليه الشاب ورسلني قال: يا شيخ أنا جلست وجيت والله مع واحد كذا ما كنت أريد أن أجلس، لكن الكلام الذي قلته وقع في قلبي، وأنا صاحب مخدرات وصاحب بنات وصاحب كذا وأنا تائب إلى الله، فماذا ترشدني؟ أرشدته وكنت معه نعم الصاحب والقرين، حتى والحمد لله الآن من أهل الدعوة، هو من يدعو الناس ومن يدلهم على الخير. قابلته قبل 3 أشهر قل: يا مروان كيف؟ قال: الحمد لله. وهو إذا هو في مجلس من مجالس الذكر وهو الذي يدل الناس على الخير. فأقول أحبتي لابد أن نتألف الناس وأن نتحبب إليهم كما قال الله لنبيه: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. نسأل الله أحبتي أن يوفقنا لما يحب ويرضى، وأن يعلمنا ما ينفعنا، وأن يزدنا علما، إنه ولي ذلك والقادر عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كعادتنا في كل ليلة أن يكون لنا ضيف شرف. كان ضيفنا في هذه الليلة هو مدير شرطة منطقة عسير اللواء عبد الرحمن ابن عبد الله الأحمدي. زارنا فأتحفنا بتواضعه وأتحفنا بتوجيهاته، فنسأل الله عز وجل أن يكتب أجره وأن يعلي منزلته، وأن يجعل له بكل خطوة خطاها إلى هذا المكان حسنة يجدها في ميزان حسناته. يتشرف باستلام جائزته من محاضرنا هذه الليلة، فليتفضل مشكورا مأجورا. كذلك شركة الاتصالات لها درع تكريمي لمحاضرنا هذه الليلة، فنسأل الله عز وجل أن يكتب أجره وأن يجعل ما قاله في ميزان حسناته. الآن أيها الأحباب سوف نتوجه إلى الصلاة.